أنت لما تسمع صوت مثل ماجدة الرومي تتلقى مثلنا أنت عادي؟ طبعا. شو لوين ال signal تبعها، لوين بيوصل؟ على أي signal؟ قد ايه بأي سرعة بتوصل لك على طول ال signal من ماجدة؟ على طول. كثير بحب ماجدة الرومي، بحب صوتها كثير. بتعرف تغني لماجدة شي حافظ؟ حافظ بس مش يعني مش كل الكلام، بس حافظ. تعزلت الغرام، لحظة بس أجرب. تعزلت الغرام تا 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 تا، يوم حبك جنني، يوم حبك جنني، أنا أنا اعتزلت الغرام. مش حافظ بس أنا تشرفني يعني. بس تسمع أغنيات اليوم بتهمك اللهجة حسين؟ يعني بدك تسمع بالخليجي، بدك تسمع بالمصري، بالتونسي، بالمغربي؟ لا. أي أغنية اليوم تتصدر هالأغنيات كلها بأي لهجة؟ العربية بشكل عام. اللغة العربية. بس المتلقي اليوم بيهتم بلهجة معينة أكثر من لهجة أخرى ولا جميلة الغنية هي؟ كلها. أنت أكيد بتغني خليجي، بس عينك بيكون على غير لهجات كمان. أنا أسمع، يعني أنا من أنا ما كنت أسمع خليجي كثير إلى فترة قريبة، قبل ما أغني بفترة معينة، بس يعني ما تعدى سنتين، قبل ما أغني بسنتين. أسمع خليجي، بس أسمع أشياء بسيطة عربية. شو كنت تسمع؟ تسمع تركي، كنت أسمع هندي، كنت أسمع أجنبي، كنت أسمع كثير أشياء. بتغني هندي بتعرف؟ إيه أغني هندي طبعا. لا سامع لك، سامعك أغنية، سامعك أغنية هندية. بتغني بلوز؟ إيه طبعا. جاز، بلوز. طبعا. طيب خليني أسمع هندي أول شيء. كيف؟ اختار واحد منهم، قول هندي بسرعة. هندي هلا. Okay. في هنود هون. निकलो ना बेनकाब, ज़माना ख़राब है। निकलो ना बेनकाब, ज़माना ख़राब है। आरूस पे ये शबाब, ज़माना ख़राब है, ज़माना ख़राब है। والله زمانة خراب هيك. زمانة خراب ما في بعد. سبتيكة. وشو كمان بالبلوز شو بدك تمر بالتركي؟ ألف لك على اللهجات كلها. يلا ريحني انت، لا تقول لي كل شوي الف الكرسي، تعبتني تراك. Bilseydim sana ben delicen ağlamazdım. Bilseydim ömrü bu yoluna harcamazdım. Bilseydim hasretten her gece ağlamazdım. Bilseydim bir tanem bilseydim. Bilseydim sana ben, dilseydim sana ben, aman ağlamazdım. Bilseydim ömrümü yoluna harcamazdım. Bilseydim hasretten her gece ağlamazdım. Bilseydim ömrü bunamazdım. يعني بالهندي في، بالهندي في خراب، بالتركي في حسرة. حسرة. بالبلوز والجاز شو؟ يا أخي ريحنا يا أخي، أنت ريحني وقول لي خليني على راحتي. فيك قاعد تقول؟ ما أحفظ الكلام. أحفظ بعض الكلام بس ال accent عندي شوي. بس بغني لك، بس لا يضحكون علي. لا ما يضحكون. بين okay. لا لا ما بغني، لا. خلاص؟ قررت؟ لا يا اخي ما حد يضحك، يسمعون صوتك. لا ما بغني، ياخذون الارسال ال signal. لا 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 لا. طيب غني شيء بالعربي على طريقه البلوز. ما بيصير يا خيي. ولا بيصير، كل شيء له شيء. خليني اغني على راحتي ممكن؟ ولا بتسمعني اغنية؟ بتعرف شو طالع على بالي اسمع منك والله؟ بتعرف شو جاسمي؟ فقدتك يا اعز الناس. والله؟ والله. كم تدفع؟ قد ما بدك، كلنا على حسابك. دو. فقدتك يا عز الناس، فقدت الحب والطيبة، وانا مني في هالدنيا سواك طالت الغيبة. أنا مني في هالدنيا سواك طالت الغيبة، رحلت من بقى وياي يحس بضحكتي وبكاي، وحتى الجرح في بعدك يغزيني وهالليبة. أنا مني في هالدنيا سواك طالت الغيبة. تصدق قد ما حنيت أشوفك في زوايا البيت، واسولف معك عن حزني واحس ان انت تدري بها. انا ملي في هالدنيا سواك طالت الغيبة، تصدق قد ما حنيت اشوفك في زوايا البيت، واسولف معك عن حزني واحس ان انت تدري بها. انا ملي في هالدنيا سواك طالت الغيبة، شسوي بالألم والآه، ولكن البقى لله يصبرني على بعدك، وذا حظي وراضي به. أنا ملي في هالدنيا سواك طالت الغيبة، شسوي بالألم والآه، ولكن البقى لله يصبرني على بعدك، وذا حظي وراضي به. أنا ملي في هالدنيا سواك طالت الغيبة. صح لسانك وصوتك. سلامتك. جاسمي، ميزة صوتك شو هي؟ يعني إذا اختصاصيين بعلم الموسيقى والصوت والحنجرة، كيف بيوصفوا لك صوتك؟ أنت كيف توصف صوتك؟ ما أعرف. بتقول إنه صوتي حلو، صوتي فيه شيء. صوتك عادي. بتقول عادي؟ إذا هيك عادي. بالنسبة ما شاء الله. لا، بالنسبة لأصوات موجودة أنا صوتي عادي. مين في صوته أكثر من عادي شوي؟ بتحس؟ أنا أؤمن بالإحساس. مين إحساسه عالي؟ إحساسه عالي؟ أقول لك أسماء؟ إيه كثير، أخاف أقول وأنسى. لا اللي من اللي بتتذكرهم البارزين. أحب إحساس جوليا بطرس. احنا ما نتكلم في فيروز. في ناس خلاص لا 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 يعني ما في شهادتهم. نعم. يعني ما نبغى نقول اسمهم لأنهم عارفين هم بالنسبة لنا شو. بحب صوت شيرين، إحساس شيرين. شيرين بحب إحساسها كثير. بحب إحساس كثير والله. الحين أنا ما أذكر كل الأصوات، بس صابر الرباعي أحب إحساسه. فضل شاكر أحب إحساسه. كنت وعده بلحن لفضل شاكر. أخاف أنسى والله، أخاف أنسى. وعدته بيه. أنا آسف إذا إذا الحين خليني أقول عشان لا أنحرج. ما تنحرج، ما نحن قلنا مسبقا. لا لا حطيت موقف اللي عم تتذكرهم أنت. لا. يعني مع كامل احترامه للجزمي لكل الأصوات اللي نسيها. لا خليني أقول بعض الأصوات عشان أتذكر. طب قل. صابر، فضل، جوليا. صابر، فضل، جوليا، شيرين، شيرين، سميرة سعيد أحب إحساسها، ها صالح أحب إحساسها. أمل ماهر أحب إحساسها، جنات أحب إحساسها. شوف أنا قاعد صابعي وأقول على فكرة. خلص. أسماء المنور أحب إحساسها. بتحب أسماء؟ طبعا أحب إحساسها. أحب إحساس كثير أصوات موجودة، ملحم بركات أحب إحساسها. وائل كفوري أحب إحساسه كثير. نانسي أحب إحساسها كثير. كثير فنانين أنا أحب إحساسهم حقيقة، ما بنسى حد. قول لي مين اللي ما تحبه ممكن أقول لك أسمائهم.